السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لوبيراسيون الرابعه اللي هي لامبليكاسيون دو بروبوزيسيون. دونك في هاد الفيديو هادي غنشوف معكم هاد لا ديفينيسيون، هاد لي زيكزامبل هادو، وغنحاول في الاخر تاع لا فيديو نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هادشي. وابري غندوز معكم لوبيراسيون الاخرى اللي هي ليكيفالونس دو بروبوزيسيون. ماشي، إذا تبعوا معايا في لا ديفينيسيون عافاكم. L'implication d'une proposition P à une proposition Q et la proposition qu'on note P. هذا الرمز هذا غنبقاو نقراوه implique P implique Q. وفوقاش هاد l'implication هذا كيكون فوس. L'implication de deux propositions P et Q كيكون فوس في حالة وحدة. هادشي دابري لا ديفينيسيون كيكون فوس في حالة وحدة. فوقاش؟ ملي كتكون P اي فري و تكون Q اي فوس. L'implication P implique Q كيكون فوس في حالة وحدة. فوقاش؟ ملي تكون ديك البي ديك الاولانيه اي فغي وتكون الثانيه كو مالها اي فوس. هذيك الحاله الوحيده فين كيكون لامبليكاسيون اي فوس. في الحالات الاخرين كيكون لامبليكاسيون مالو اي فغي. وشوفوا معايا هاد السطر هذا اش كيقول لنا؟ بان هاد جوج تاع لي بروبوزيسيون بي امبليك كو اي بي بار او كيو راه عندهم مين فالور دو فيريتي. بمعنى اخر نقدروا نقولوا بان لا ديفينيسيون تاع لامبليكاسيون بي امبليك كيو راه هي هذه، هي بي بار او كيو. مزيان، شوفوا معايا لي زيكزامبل. ليكزامبل الاولاني اش كيقول لنا؟ بان هاد لامبليكاسيون هادي ولا هذيك او ديال هذيك لا بروبوزيسيون اللي فيها لامبليكاسيون دو بروبوزيسيون ها هي بي عندي في هذه الحاله وهذه هي كيو. مزيان، شوفوا معايا هاد الاولانيه كي دايره الراسيون دو 3 سوبيريور ايكال 1. كي دايره هادي فري ولا فو؟ هادي راها فري. مزيان، وكي دايره هاد لا بروبوزيسيون هادي كي دايره اي فوس. دونك الاولى اي فري والثانيه انا بي امبليك كيو والثانيه كي دايره اي فوس. دونك كيفاش غيكون لامبليكاسيون كامل؟ غادي يكون فوس. هذه هي الحاله الوحيده فين كيكون لامبليكاسيون اي فوس. فوقاش؟ ملي تكون الاولى فري والثانيه فو. مزيان، شوفوا معايا لا بروبوزي ولا ليكزامبل الثاني. ليكزامبل الثاني اش يقول لنا؟ بان هاد لامبليكاسيون اللي هي هاد لا بروبوزيسيون، حيت l'implication de deux propositions est une proposition كي دايره هاد الاولى موان 1 ابارتيان لان. واش موان 1 ايت ان نونتي ناتورال؟ لا. دونك كي دايره هاد الاولى هاد الاولى كي دايره راها فوس. دونك بلا ما نكمل نشوف الثانيه كي دايره، ملي كتكون بي اي فوس، ملي كتكون ديك الاولى اي فوس بلا ما تشوف الثانيه كي دايره واش فري ولا فو، راه في الحالات بجوج كيفاش كيكون لامبليكاسيون اي فري. دونك في لامبليكاسيون ملي تبدا وتلقى ديك الاولانيه كي دايره ملي تلقاها فري صافي راه لامبليكاسيون كامل كيفاش غيكون اي فري. شوفوا معايا ليكزامبل 3. هاد لا بروبوزيسيون امبليك هادي. مزيان، نشوفوا واش هاد لامبليكاسيون فري ولا فوس. كي دايره هادي الراسين تاع 3 بلس الراسين كاري دو 2 انفيريور ستريكتومون من الراسين كاري دو 5. شوفوا معايا شنو غندير. غنذكر بواحد لا بروبريتي حيت غنستعملها بزاف هاد لابليكاسيون هادي. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ سوا غناخد جوج تاع لي غيال. الغيال الاولاني غنسميه بسي والغيال الثاني غنسميه في. نقدر ندير بحال هكا الكوبل ابارتي الاطار.
on a la propriété اش كتقول لنا بان بسي inférieur strictement منفي سي et seulement سي soit psi est fait de réel positif كي دايرين سطروا لي عافاكم على ديك بوزيتيف مزيان on a c'est inférieur strictement منفي si et seulement si psi au carré inférieur strictement منفي au carré هاد لا بروبريتي اش كتقول لنا الا بغيت نكومباري دو ريال بوزيتيف يكفي انني نقارن الاو كاري تاعهم ولكن خصهم يكونوا ستريكتومون بوزيتيف خصهم يكونوا بوزيتيف الا كانوا بوزيتيف الا كان لو كاري الا كانت في او كاري سوبيريور ستريكتومون من في او كاري يكفي انك هنا تحيد لو كاري وكتبقى صحيحه ولكن الا كانت ستريكتومون الا كانوا نيجاتيف كتغير لوردر مزيان دابا ديك الراسين دو 5 مزيان دابا بغيت نقارن هاد الجوج هادو الا بغيت نقارنهم يكفي اننا نقارن لو كاري تاعهم علاش لانه بجوجهم بوزيتيف عندنا الراسين تاع 3 بلس الراسين كاري 2 مال هذا راه بوزيتيف وعندنا الراسين دو 5 تا هو راه بوزيتيف دونك الا بغيت نقارن هاد الجوج تاع لي نومبر هادو يكفي انني نقارن لو كاري تاعهم مزيان اون الراسين دو 5 لو تو او كاري كيساوي 5 وعندنا الراسين تاع 3 بلس الراسين تاع 2 لو تو او كاري هادي راها ايدونتيك روماركابل كتساوي الراسين تاع 3 او كاري اللي هي 3 بلس الراسين كاري تاع 2 اللي هي 2 بلس 2 ا فوا بي عطاتينا هي 5 بلس 2 الراسين دو 6 دونك دابا شكون اللي كبر واش هاد الراسين دو 5 او كاري ولا هادي او كاري هادي كتساوي 5 وهادي راه كتساوي 5 بلس شي حاجه اللي هي بوزيتيف دونك شكون اللي كبر هنايا نقدر ندير هنا ستريكت شكون اللي كبر دونك هاد الراسين كاري تاع 3 بلس الراسين كاري تاع 2 لو تو او كاري هي اللي كبيره دونك نقدر نحيد هنا او كاري وهنا او كاري دونك شكون اللي غيكون كبير دونك اش غنلقى هنايا دونك الراسين كاري تاع 3 بلس الراسين كاري تاع 2 مالو راه سوبيريور ستريكتمون من الراسين كاري دو 5 دونك كيفاش دايره هاد لا بروبوزيسيون الاولانيه هاد لا بروبوزيسيون الاولانيه راها فوس دونك كيفاش غيكون لامبليكاسيون كامل غادي يكون فري علاش لان ملي تلقى ديك الاولانيه ملي تلقاها فوس بلا ما تشوف ديك الثانيه راه سواء كانت فري ولا فوس في الحالات بجوج كيفاش كيكون لامبليكاسيون فري نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم ندوز معكم لامبليكاسيون هادي علاش بالضبط كتبتها وعطيتها وقت لانني غنستعملها في لامبليكاسيون غنستعملها شحال من مره نمشي معكم دابا لابليكاسيون 1 داك لابليكاسيون عطاونا سوا اكس يغريك دو ريال نون نول اون كونسيدير عطاونا بي هي 2x بلس 4y ايكال 1 وعطاونا كو هي ديك لينيغاليتي قالوا لنا مونطري كو بي امبليك كو ملي كيقولوا لنا مونطري شي حاجه زعما مونطريها راها فري معنى اخر لا كيسيون تمايا هي مونطري بان بي امبليك كو اي فري مزيان واحد الرومارك قبل ما نبدا ملي يعطيك مونطري بي امبليك كو ملي يقول لك مونطري هادي زعما مونطريها راه فري غنمشيو نبداو ببي هاد بي هادي الا كانت بي اي فوس
الوغ الا كانت ديك الاولانيه الا كانت بي اي فوس، ملي كتكون بي اي فوس كيفاش كيكون لامبليكاسيون؟ كيكون فري. الوغ بي امبليكو مالها اي فري. بقات لنا الحاله الاخرى هي سي الا كانت بي مالها اي فري. دابا باش نمونطريو بان هاد لامبليكاسيون اي فري في هاد الحاله اش خصني نمونطري انا؟ ملي كتكون بي اي فري، ملي كتكون بي اي فري، باش تمونطري بان لامبليكاسيون اي فري اش خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان كيو اي فري. دونك اش كنديرو هنايا؟ كنحاولوا نمونطريو بان كيو مالها اي فري. دونك ملي يعطيك شي امبليكاسيون بحال هكا، ملي يقول لك مونطري شي امبليكاسيون، هاد الحاله الاولانيه ما كنبقاوش نديروها. الا كانت الاولى يفوز صافي راه باين لامبليكاسيون غيكون فري دابري داك الطابلو اللي قدامكم تمايا. دونك اش كنديرو حنا ملي كيعطيوك شي امبليكاسيون بحال هكا وكيقول لك مونطري، شنو كدير؟ كتمشي تسيبوزي بان بي اي فري، كنسيبوزيو بان هاد بي هادي اي فري. واش خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان هاد كيو اي فري. الا سيبوزيت بان بي اي فري ومونطريت بان كيو اي فري، دونك كيفاش غيكون هاد لامبليكاسيون دابري داك الطابلو؟ غادي يكون فري. دونك انا مونطريت بان هذا فري. دونك هادشي اللي غندير في لامبليكاسيون. اشنا هي بي عندي تمايا؟ هي 2 اكس بلس 4 ايكغيك ايكال 1. دونك اش غندير هنايا؟ سيبوزون كو غادي نسيبوزي بان 2 اكس بلس 4 ايكغيك ايكال 1. واشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري كو. اي مونطرون كو هادشي كامل غير باش نمونطري بان داك لامبليكاسيون مالو اي فري. اي مونطرون كو خصني نمونطري بان 1 على اكس او كاري بلس يكغيك او كاري مالو راه انفيريور ايكالا من 20. مزيان. سيتادير اشنو كتعني هادي؟ كي داير هاد الكونتيتي هادي، هاد الكونتيتي راها ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان ديك تما لاحظتوا ديك اكس يكغيك راه ما عمرو ما يساويو زيرو. دونك هاد لا كونتيتي هادي راه ديما ديفيرون دو زيرو، و ماشي غير ديفيرون دو زيرو، ستريكتومون بوزيتيف. دونك الا ديتها لهنا ما غاديش نغير لوردر. دونك غتعطينا بحال هكا. دونك باش نمونطري هادي يكفي انني نمونطري هادي، وباش نمونطري هادي غنمشي ندير تكنيك تاع لا ديفيرونس. غنحاول ندير كاين اللي غيدير الصغيره موال الكبيره، وكاين اللي غيدير الكبيره موال الصغيره. اللي دار هادي موان زان خص يلقى شي حاجه بوزيتيف، واللي دار موان زان موان هادشي خص يلقى شي حاجه نيجاتيف. انا عزيز عليا كنختار الا كنت تعرف فينا هي الكبيره كندير الكبيره موان الصغيره، واللي درتي راه ماتيماتيكمون راه صحيح. دونك شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي ندير هاد 20 فاكتور تاع اكس كاري موان زان، نحاول نمونطريها راه بوزيتيف. اون هادي ردوا البال، راه ماشي قلت اون، راه قلت بغيت نمونطري هادشي، سيتادير خصني نمونطري هادي. انا غنمونطريها دابا. مزيان. ها هي 20. لاحظوا تمايا غنمشي لهادي وغادي نجبد منها اكس. هادي غنجبد منها اكس، غنلقى بان اكس تيكالا شنو؟ 1 موان 4 ايكغيك على 2. غنمشي نهز هاد اكس وغادي نرومبلاسي هنا، ولكن ما تنساوش راه عندي هنا اوكار. دوك غتعطينا 1 موان 4 ايكغيك على 2 لو تو او كاري. ها هي اكس او كاري بلس يكغيك او كاري، ولكن ما تنساوش موانزه اتكال. دابا شنو بغيت نمونطري؟ بغيت نمونطري بان هاد الكونتيتي هادي راها بوزيتيف. نقدر نزيد هنا سيتادير اشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان 20 لو تو فاكتور تاع اكس كاري موان يكغيك كاري موان زان مالها
راه بوزيتيف. الا مونطريت هادي سيتادير راه مونطريت هادي سيتادير راه مونطريت هادي، دونك سي بوزيت هادي ومونطريت هادي، دونك كيفاش غيكون لامبليكاسيون اي فري. بحال كثرت الهضره مي بغيتكم تفهموا باش المره الاخرى ما كثرش الهضره. شنو غندير دابا؟ غنحاول نسامبليفي هادشي. دونك هنا 2 او كاري غتعطينا هي 4 وهادي غتعطينا ايدونتيتي روماركابل ان موان بي لو تو او كاري، دونك غتعطينا 1 او كاري اللي هي 1 موان غنحاول نسربي شويه في الحساب غتعطينا 4 ايكغيك بلس 4 ايكغيك او كاري اللي هي 16 ايكغيك او كاري. هاديك بلس ايكغيك كاري واخا غنحاول نرجع الدينوميناتور كوما، دي غتعطينا 4 ايكغيك كاري على 4، الدينوميناتور كوما هو 4. ولكن ما تنساوش ديك موانزا مزيان. دوك عطاتينا غادي نفاكتوريزي د 20 هادي، هنا غادي نرجع الدينوميناتور كوما، دوك عطاتينا هي 1 موان 8 ايكغيك بلس 16 ايكغيك او كاري بلس 4 ايكغيك او كاري كلشي على 4، ولكن هنايا راه دخل ديك الموان، دوك اشنو خصني ندير هنا؟ 1 على 20، دوك عطاتينا هي 1 موان 8 ايكغيك بلس 20 ايكغيك او كاري على 4 موان 1 على 20. مزيان. هنا باش نرجع الدينوميناتور كوما غنملتيبلي هنا في 5 باش تعطينا 20. مزيان. دونك غنرجع الدينوميناتور كوما هو 20، ولكن اشنو خص هنا باش نرجع هنا 20؟ خصني ملتيبلي هنا في 5. مزيان. يلا ملتيبلي معايا في 5، دوك غتعطينا هنا 5، هنا غتعطينا 40 ايكغيك وهنا غتعطينا 100 ايكغيك او كار. بطبيعة الحال غتمشي لنا 20 مع 20 عطاتينا هنا 100، نسبق داك المونوم اللي عنده المونوم الكبير الدوغري الكبير اودي موان 4 ايكغيك بلس 5. عفاكم هنا راه نسيت موانزا، دوك غتبقى لنا هنا 5 موانزا راه هي 4. مزيان. وشنو هي هادي؟ واخا باش يبان لكم هادشي، هادي غندير هي موان دو باش يبان لي هادي موان، هادي راه ايدونتيتي روماركابل، دوك غتعطينا هنا فوا هاد 2 هادي، حيت هادي غتعطينا 2 او كاري. شنو باقي خصها باش تولي فوا 10 ياك ايكغيك، وهادي شنو هي؟ راه هي 10 ايكغيك لو تو او كاري. تمنى تبان لكم هاد لي دونت روماركابل، هادي كامله هي 10 ايكغيك بلس شنو؟ بلس 2 ولا موان 2 حيت كاين هنا موان، هادي راه موان ماشي بلس لو تو او كاري. دونك كي داير هاد الكونتيتي كيفاش كتكون شي حاجه او كاري؟ شي حاجه او كاري راه كتكون بوزيتيف، دونك كيفاش داير هاد لا ديفيرونس هذا؟ دونك كيفاش هادي بوزيتيف؟ اوكي رد البال راه مشيت بليغاريتي، دونك كي داير هاد لا ديفيرونس هذا مالو اي بوزيتيف، علاش؟ لان كيساوي شي حاجه فيها او كاري. مزيان. دونك هاد لا ديفيرونس بوزيتيف، دونك هادي هاد الكونتيتي راه كبر من 1، دونك هادي فري، دونك هادي راها فري، دونك سي بوزيت هادي سي بوزيت بي او مونطريت كيو، دونك كيفاش داير داك لامبليكاسيون اي فري. الوغ غندير هنايا ولا بار سويت ولا شي حاجه بحال هكا، بي امبلي كيو اللي هي شنو 2x بلس 4y إيكال 1 راها امبليك بأن 1 على x أو كاري بلس y أو كاري مالو راه انفيريور من 20. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم.
مزيان نمشي معكم دابا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 عطاونا سوا بي دو غيال، قالوا لنا مونطريو داك لابليكاسيون. اش بغينا نمونطريو؟ مونطرون كو بغينا نمونطريو بان لا فالور ابسولو تاع ا انفيريور ستريكتومون من 1 اي لا فالور ابسولو تاع بي انفيريور ستريكتومون من 1. هاد جوج تاع لي بروبريتي ولا هاد جوج تاع لي بروبوزيسيون اللي في الاخر يعطيونا بروبوزيسيون وحده امبليك بان لا فالور ابسولو تاع ا بلس بي اي انفيريور من ستريكتومون من لا فالور ابسولو تاع 1 بلس ا بي. دونك اشنو غندير هنا؟ غادي نسيبوزي بان هادي فري وغنحاول نمونطري هادي. علاش؟ لان الا كانت هادي فوس صافي راه لامبليكاسيون اي فري. دونك بقات لنا حاله وحده هي نسيبوزي بان هادي ديما ملي يعطيك هاد لامبليكاسيون هذا سيبوزي بان الاولى هي فري وحاول تمونطري كو. دابا هادي هي بي عندي وهادي هي كو. دونك غندير هنا سيبوزون كو غنسيبوزي هاد الكونجونكسيون هذا غادي نسيبوزي بان لا فالور ابسولو تاع ا اي هاد لما راه كنقصد بها اي لا فالور ابسولو تاع بي تنفيرور من 1. شنو كتعني بعدا هذا؟ نقدر هنا نرفع او كاري وهنا او كاري، ما غاديش نغير لوردر علاش؟ لان هادو بجوجهم بوزيتيف. دوك عطاتينا غير خصكم تعرفوا هادي لا فالور ابسولو تاع ا تو او كاري راه كتساوي ا او كاري. دوك عطاتينا ا او كاري انفيرور من 1 وهادي عاوتاني غتعطينا سي سولمون سي بي او كاري انفيرور من 1. مزيان. واشنو خصنا نمونطري؟ اي مونطرون كو اش خصنا نمونطري؟ خصنا نمونطري بان لا فالور ابسولو تاع ا بلس بي تنفيرور من 1 بلس ا بي. مزيان. دابا هادو كي دايرين بجوج؟ هادو بجوجهم بوزيتيف ياك؟ دونك غادي نطبق هاد. دونك باش نمونطري بان بسي انفيريور من ستريكتومون منفي يكفي انني نمونطري بان الا كانوا بجوجهم بوزيتيفا يكفي انني نمونطري بان في او كاري انفيريور ستريكتومون من بسي او كاري انفيريور ستريكتومون من في او كاري. دونك سيتادير راه ملي كنقول سيتادير زعما راه ماشي مونطريتها، لا خصني نمونطريها. اش خصني نمونطري؟ هادي ا بلس بي لو تو او كاري انفيريور. علاش ما غيرش لودر؟ لان بجوجهم بوزيتيف. انفيريور مناش؟ من 1 بلس ا بي لو تو او كاري. سيتادير نزيد نكمل باش يبان لكم هادشي. شوف انا ملي كتكون عندي او كاري تقدر تحيد ديك لا فالور ابسولو. دونك خصني نمونطري انا درت دابا لي بارونتيز. بغيت نمونطري هادي سيتادير اش غندير؟ غنمونطري بان الكبيره موان الصغيره هي بوزيتيف. هادشي كامل خصني نمونطري بان ا بلس بي لو تو او كاري موان الصغيره ا بلس بي او كاري مالو عندي هنا ستريكت. دونك غندير هنا ستريكتومون بوزيتيف. دابا الا مونطريت هادي بمعنى اخر هادي راه مونطريتها بمعنى اخر راه مونطريت هادي بمعنى اخر راه مونطريت هادي بمعنى اخر سيبوزيت هادي ومونطري هادي. دونك كيدير لابليكاسيون ايفر. مزيان. دابا الا عقلتو معايا شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان هاد لا ديفيرونس اي بوزيتيف. on a 1 plus AB le tout au carré moins A plus B le tout au carré. قلت لكم خصني نمونطري بان شي بوزيتيف. ردوا معايا البال عفاكم. ملي تكون عندي لا فالور ابسولي تاع اكس لو تو او كاري شنو كتساوي؟ هادي كتساوي اكس او كاري. فوقاش هادي صحيحه؟ ملي كيكون هاد ليكسبوزون هذا ملي كيكون بير. في هاد الحاله راه جوج راه صحيحه. تقدر تحيد لا فالور ابسولي تقدر تعوضها بلي بارونتيز. مزيان. دونك هادي او كاري غادي نسربي واحد شويه بلس 2 ا بي بلس ا بي لو تو او كاري. ها هي المو هذا غاتعطينا ا كاري بلس بي كاري بلس 2 ا بي ايدونتيتي روماركابل. دوك غاتعطينا 1 بلس 2 ا بي هذه راه هي ا كاري بي كاري
موان ا كاري غادي نديفلوبي بهاد الموان موان بي كاري موان 2 ا بي. مزيان هنا غتمشي لنا هادي مع هادي غنعاود نكتب هادشي اللي بقى ا كاري بي كاري موان ا كاري موان بي كاري وهي بلس 1. عندي هنا ا كاري وهنا ا كاري غادي نفاكتوريزي بها غتبقى لنا بي كاري موان زا. وإلا رديتو البال هنايا إلا مشيت هنا وفاكتوريزيت بالموان غتبقى لي هادي. دونك غنجي لهنا غنمشي لهاد الكونتيتي هادي وغادي نفاكتوريزي بالموان. دونك شحال غتبقى لنا بي كاري هنا كانت عندي الموان فاكتوريزيت بها وهنا كانت عندي بلس وفاكتوريزيت بالموان. دونك خصني ندير هنا موان. إلا بغيتي تفيريفي نشر موان بي كاري هي والموان مع الموان تعطينا بلس. دونك هادشي اللي درت راه صحيح. عندي بي كاري موان زا هنا وهنا غادي نفاكتوريزي بها بي كاري موان زا غادي نفاكتوريزي بها. خبينا شوف شحال يبقى لك غتبقى لك هنا ا كاري وهنا شحال تبقى لك خبيها تبقى لك غير موان اللي هي موان زا. يلا تبعوا معايا فيكم. عندي هنا ا كاري راه انفيريور من 1 عندي ا كاري راه انفيريور ستريكتومون من 1. دونك كي داير هاد هادي دونك هادي راه غادي تكون ستريكتومون نيجاتيف هاد الكونتيتي هادي. وهنا شنو عندي 1 عندي بي كاري راه انفيريور ستريكتومون من 1. دونك كيفاش غيكون هاد لا ديفيرونس هذا غادي يكون حتى هو ستريكتومون نيجاتيف. دونك ستريكتومون نيجاتيف هو ستريكتومون نيجاتيف غادي يعطينا ستريكتومون بوزيتيف. الوغ اش مونطريت دابا مونطريت بان ا 1 بلس ا بي لو تو او كاري مونطريت بان هاد لا ديفيرونس مالو كيدير راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك بمعنى اخر مونطريت هادشي مونطريت هادي وهادي راه هي هادي وهادي راه هي هادي وهادي راه هي هادي. دونك سيبوزيت هادي ومونطريت هادي. دونك كيفاش داير هاد لامبليكاسيون اي فري. دونك انا مونطريت داك لامبليكاسيون. الوغ غندير هنايا ولا دونك ولا بار سويت اش مونطريت دابا بان لا فالور ابسولو تاع ا انفيريور ستريكتومون من 1 اي لا فالور ابسولو تاع بي انفيريور ستريكتومون من 1. هاد لا بروبوزيسيون هادي راه امبليك بان لا فالور ابسولو تاع ا بلس بي ايت انفيريور من 1 بلس ا بي. ولكن هادشي فوقاش بوغ توت ا و بي هادشي كو سوا ا بي من ار كار. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم وغنمشي معكم لا كيسيون 3. نبدا بالامبليكاسيون الاولاني اللي هو الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 موان اكس تيغال 2. امبليكا شنو بان الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 بلس اكس مالو تيغال 1 2. مزيان. الا رديتو معايا في دوك لي كيسيون 1 و 2 فاش كنبغي نمونطري بي امبليكو كنمشي نسيبوزي بي وكنحاول نمونطري كو ما كنبقاش غادي من بي. الا رديتو معايا البال هنايا ماشي بقيت غادي من هنا بقيت غادي توصل لهادي ماشي سيبوزيت هادي وبقيت غادي توصل لهادي لا سيبوزيت هادي خليتها ابار ومشيت كندبز مع هادي. بعض المرات تقدر تمشي من هادي تبقى غادي بلي زامبليكاسيون نقدروا نسميوهم دي زامبليكاسيون سكسيسيف كتبقى غادي توصل لهادي. هنا صعيبه باش نمشي ننطلق من هادي ونبقى غادي تنوصل لهادي. في هذه الحاله لا في هذه ممكن غنطلق من هادي ونبقى غادي تنوصل لهادي. قلنا شوف معايا غادي ننطلق من هادي الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 موان اكس. هاد الراسين راه محبوس غير حدا 1 ها ايتيغال 2 امبليك. الا رديتو معايا البال هاد الكونتيتي هادي خاصني نوصل لهادي. دوك واش غندير غنمشي لهنايا هاد الكونتيتي هادي غادي نضربها في هادشي وهاد جوج حتى هي غنضربها في هادشي في هاد الكونتيتي هادي. دوك اش غندير هنا الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 موان اكس. هاد الكونتيتي هادي غادي نضربها في هادي اللي خاصني
ضربت في هاد الكونتيتي هاد جي خصني نضرب حتى لهاد جي. دوكا تعطينا هنا 2 فاكتور تاع شنو؟ الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 بلس اكس. اشنو طبقت هنا؟ عندي ا كتساوي بي امبليك، نقدر نضرب هنا في سي، نضرب في اي سي كيف ما بغا يكون، دونك ا سي كتساوي بي سي. دابا ديك السي عندي في هاد الحاله هي الكونتيتيات امبليك. يلا هادي ما فكرتكم في والو، ا موان بي لو فاكتور تاع ا بلس بي، ايدونتيتي روماركابل، ا موان بي لو فاكتور تاع ا بلس بي اللي هي ا كاري موان بي كاري. دابا عندي ا هي هادي هي ا و اكس هي بي، دوكا تعطينا ا كاري، راه عندي هنا الراسين كاري مع او كاري غتعطينا هي اكس او كاري بلس 1 موان ها هي بي او كاري اللي هي اكس او كاري كتساوي هادشي 2 فاكتور تاع الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 بلس اكس. غتمشي لنا هاد اكس كاري موان اكس كاري، غتبقى لنا هنايا امبليك، غتبقى لنا هنايا شنو 1 مزيان. وهاد الدو غنرجع هنا غتبقى غير 1، وهاد الدو غنرجع لها تجي تولي 1 سور 2 كتساوي هاد الكونتيتي هادي. الوغ شنو دونك انا مونطريت، دونك انا انطلقت من هادي وانا وصلت لهادي، راه هي هادي غير قلب هادشي راسين كاري تاع اكس او كاري بلس اكس تيكال شنو ان دومي. الوغ شنو الوغ هداك لابليكاسيون غندير هنا دونك وكتب هادشي. ملي كنقول دونك زعما راه مونطريت داكشي. نمشي معكم لابليكاسيون الثاني، دونك وكتب هاد لابليكاسيون مزيان. شنو بغينا نمونطريو تمايا؟ مونطرون كو بغينا نمونطريو بان لا فالور ابسولو تاع اكس بلس لا فالور ابسولو تاع اكس موان 1 ايتيغال اكس. هادشي امبليك بان اكس ايغال 1. معنى اخر هنايا بحال قالوا لنا بان سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دو ار راه هو 1. دوكا شنو غندير؟ غنطلق من هادي وغنحاول نوصل لهادي. اون la valeur absolue de x plus la valeur absolue de x moins 1 est égale à x implique غنعاود نكتب هادي la valeur absolue de x plus la valeur absolue de x moins 1 est égale à x. et غنزيد واحد الحاجه هنا، هاد الاكس كي داير هاد لا فالور ابسولي هادي كتكون بوزيتيف وهاد لا فالور ابسولي بوزيتيف. لا سوم تاع دو نومبر بوزيتيف كيفاش كيكون؟ لا سوم تاع دو ريال بوزيتيف كيكون بوزيتيف. دونك كيفاش غيكون هاد الاكس هذا؟ غيكون بوزيتيف، دونك نقدر ندير هنا اكس اي بوزيتيف. مزيان امبليك. دونك دابا كي داير الاكس راه بوزيتيف، دابا راه بينت بان اكس بوزيتيف. لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف، لا فالور ابسولو تاع اكس الا كان اكس بوزيتيف، سي اكس بوزيتيف شحال كتساوي؟ كتساوي اكس. دونك هادي غنعوضها باكس بلس لا فالور ابسولو تاع اكس موان 1 ايكال اكس. هادي راه درتها غير نفعتني صافي غنحيدها. مزيان غتمشي لنا هادي اكس مع هادي اكس ولا سينو نرجع وغتعطيك زيرو. غتعطينا هنا لا فالور ابسولو تاع اكس موان 1 هنا راه سامبليفي غتبقى لنا هنا زيرو ياك. امبليك هادي بروبريتي درنا لا فالور ابسولو تاع شي حاجه كتساوي زيرو. اش كيعني هادشي؟ بان ديك الحاجه اللي وسط لا فالور ابسولو راه كتساوي زيرو. دونك اكس موان 1 ايكال زيرو امبليك ان اكس ايكال 1. دونك انا مونطريت هاد لامبليكاسيون هذا. دونك غنكتب لا فالور ابسولو تاع اكس بلس لا فالور ابسولو تاع اكس موان 1 ايكال اكس راه تامبليك ولا امبليك اكس ايكال